أنا حذيفة الإبراهيم. عمري 39 سنة. معي إجازة بالحقوق من جامعة حلب. شغلي كنت عضو مجلس محلي لمدينة الرقة، وفترة أثناء اعتقالي كنت بالمدينة أشتغل شوفير تاكسي. اعتقلت بالصيف لمدة تقريبا 6 أيام. جوني على البيت الصبحيات، كنت نايم، ما حسيت، دريت إلا هم صارم فوقي. قعدني واحد منهم وقال لي إنه أنت حذيفة؟ قلت له إيه. قال لي قوم معنا. هين كانوا أهلي حواليا، قام يسألونه ليش بدكم إياه وليش جايين. قالوا إنه جايين نحن بس نريدوا بشغلة ونرجعوا. طبعا لما خذوني نزلت وموبايلي وهويتي معاهم، لأن الموبايل كان جنبي. وبعدين ركبت بسيارة بيضاء نوع هيوندا فيرنا، وبس سيارة بعد ما ركبت بيها صار بي شخص على يميني وعلى يساري وواحد يسوق هاي السيارة، وعلى الطريق طمشوني. لمدة 5 دقائق تقريبا أو 6 أو 7 دقائق وصلنا لمكان. الطماش ما كان محطوط زين، قدرت إنه أميز إنه هذا المكان مبنى كبير. دخلت من مدخل له شبك حديد، وبعدين دخلنا للسجن. هين تأكدوا من الطماش اللي على وجهي وفوتوني على هذا المبنى. نزلت بعدة درجات، يمكن من 8 إلى 9 درجات، وسلموني لشخص ثاني خذاني وفورا حطاني بسجن للمنفردة. المنفردة هاي كانت ظلمة، ما كنت أشوف بها شيء إلا أنه بجنبي قنينة مية ومكان يعني هو جنبي قنينة مية ومكان هو يعني استخدامه انه اكون يعني ابول بيه او العفو هيك شيء. ضليت بيها نهار كامل. النهار اللي بعده شالوني وحطوني بزنزانة ثانية كان بيها 3 أشخاص. هاي الزنزانة كانت أكبر من الزنزانة الأولى تقريبا 2 بمتر، أو عفوا كانت تقريبا 2 بمترين. وهؤلاء الأشخاص يعني ما كنت أعرفهم، أو بالأحرى يعني ما تعرفت عليهم لأني كنت خايف وما أعرف شنو مصيري. شوي شوي بلشنا ناخذ وأنطي معاهم ونحكي، بين ما عرفت إنه 2 هم من الريف وواحد من المدينة كان كردي. ما قدرت حتى إني أتعرف عليهم من بعد ما طلعت. كان الوضع جدا مخيف، وكنا حتى نحن خايفين من بعضنا. الأسئلة كانت توجه إلي كلياتها كانت عن أسامة وعلاقتي بيه وأيمت شفته. ما بي كان تهمة محددة موجهها إلي، لكن أنا هين كنت يعني لحد الآن مشوش وخايف أكثر، لأنه ما بي تهمة قاموا وجهوا لي إياها أدافع بها عن حالي. فكانت الأسئلة يعني ما تخلص، على طول في أسئلة يمين ويسار، أسئلة عشوائية، ويرجعون يسألون بالنهاية عن أسامة وعلاقتي بيه وأيمت كنت معاه يعني. وكانت في أسئلة حتى يعني بخصوص إني كنت عارف أسوق موتور، أو إني لي أصدقاء أطلع معاهم ومن هم آخر أصدقاء أتواصل معاهم. وأكثر شيء إني كان إلي فوتات وطلعات
مكالمات وتواصل خارجي إذا كان بي ومع منه قام أحكي، كل هاي الأمور. بالتحقيق الثاني أيضا كانوا موجهوا لي نفس الأسئلة، وبعدها صاروا يسألوني أسئلة بخصوص يعني العقيدة، وإنه يتأكدون من الولاء والبراء عندي، وشلون أني إذا أصوم وأصلي، وشلون إذا أعرف بالصلاة، وشلون أطبق العبادات المنصوص عليها بالشريعة الإسلامية، وإذا أني مسوي دورة شرعية، وكونه أني حقوقي ليش ما رحت سويت دورة شرعية خاصة بالحقوقيين، وإذا أني أدخن أو لا. لكن كان هم يعرفون إني أدخن يعني. الأهم من هيك إنه ما كنت أني أشوف شيء حوالي كان مطمش، والأسئلة تتوجه إلي يعني بشتائم، وأحيانا يعني يخوفوني يضربوني، وصار إنه ضربوني أكثر من مرة، تشف وبكس ودفرة وكل الأساليب الترهيب هاي اللي كانوا يعني يستخدمونها بالتحقيق. وإضافة إلى أنه كانوا يخوفوني أحيانا يقولوا لي إنه يا فلان تعال خذه حطه على البلنجو، أو تعال حطه على الكرسي، أو وديه على الغرفة الفلانية. فهي كلها كانت تخوفني أكثر. البين ما عدى اليوم الثالث والرابع والخامس، خذوني على التحقيق للمرة الأخيرة. لكن هنا التحقيق كان مع شخص واحد، وكانت لكنته عربية فصحى، وكانت أسئلته يعني أكثر تعلقا يعني بشخصيتي وبالتزامي بالدين. وكان يسألني عن أسئلة مثل الولاء والبراء والأصول العشرة إذا عرف عنهن، وأيضا سألني إنه شنو تعرف عن العلمانية والعلمانية الإسلامية وكل هاي المصطلحات اللي ما سبق يعني تطرح بالحديث معاهم، وهي كانت يمكن من الخطوط الحمر إنه حدا مثلا يحكي بيها. بالتحقيق كان في أسئلة يعني تطرح لي بشكل قاسي، وكان بي شتائم يوجهونها إلي إنه أنتم علمانيين، وأنتم لكم تواصل خارجي، أنتم مساندين للميليشيات، وكل هالأمور هاي. كل ما أتذكر هاي التفاصيل يعني تألمني أكثر وترجعني لهاي الحالة اللي عشتها بهذاك الوقت. هذا كان تحقيقي الأول. بعد ما رجعت أكيد يعني كانوا معي بالغرفة، كانوا يسألوني عن شنو سألوني، وشنو هي الأسئلة كانت تنطرح لي، وشنو كنت أجاوبهم، وحاول إنه أفهم منهم إنه يا هل ترى يعني تهمتنا بكلها وحدة. هين تأكدت أني إنه نحن بالملعب وصار في أخذ وعطاء بيناتنا، لأني هم كانوا بفترة سابقة يعني واحد من الأشخاص كان صار له أكثر من شهر مسجون. هو كان من ريف الرقة، ما أتذكر اسمه، والشخص الثاني أيضا كان من ريف الرقة لكن الشمالي، والأول كان من ريف الرقة الغربي، والشخص الثالث كان هو من مدينة الرقة كردي. موجهة له تهمة أنه التعامل مع الميليشيات الكردية، وهاي التهمة اللي كانوا هم ينسبونها للكراد بشكل عام. بالمرة الأولى والثانية كنت أحس أنه في أكثر من محقق موجود بالغرفة. كانوا رأسا من يفوتوني على الغرفة يتأكدون من أنه الطماش محطوط زين. بالمرة الثانية أيضا حطوا مطماش فوق الطماش اللي أنا كنت حاطه، وشدوه أكثر. بالمرة الثالثة زاد الطماش هذا لما ارتخى شوي، أنا قدرت أشوف أنه بيجي قدامي طاولة وأنا قاعد على كرسي حديد. وبالمرة الرابعة أيضا نفس هالشي هذا، كان بي شخص واحد معايا. غرفة التحقيق أتوقع ما كانت كبيرة، لأني الصوت يعني كان هادي، وما كنت بحاجة أني أعلي صوتي، رغم أنه أكثر من مرة يعني كنت أسمع أنه لما يقوم الطاولة كان الصوت قريب مني، لأني كان أحيانا يسألني أسئلة فأحس أنه قريب مني ويريد يضربني، فسوى هو الحركة أكثر مرة كان يخوفني بيها. وبالمرة الأولى والثانية صار في ضرب،
والضرب هذا كان يجي من وراي، فتأكدت هين انه في اكثر من شخص قام يحقق معي. رجعت بعدين بعد التحقيق الثاني للسجن. هين اني باحدى المرات سمعت انه صوت حدا كان صوته مألوف الي وفوتوه. الظاهر هو كان بالتحقيق. من بعد ساعة رجعوا خذوه هو نفسه وصاحم اسمه، صاحم جمال. فاني هين هو لما صاح تذكرت صوته، فعرفت انه هو زاد احد زملائي بالمجلس، وهو صديق ايضا مشترك بيني وبين اسامه اسمه جمال الدخيل. فكان بي توتر بينه وبين السجان. لما صاح له قالوا ليش ما قلت لي انك بالمكان الفلاني، انا ضل ادور عليك. قالوا اني صحت انه اني بالسجن رقم 14. فعرفت اني هين انه هو قريب مني وكان باخر الممر او المكان اللي احنا مسجونين به، وعلى الغالب يعني جايبينه نفس التهمه اللي جايبيني اني بيها. حاولت اني اصيح له جمال، لكن صوتي كان ضعيف وما قدرت اني اصيح بعالي صوت له، خوفا من انهم يعرفوني او يعرفون علاقتي به، فظليت ساكت. ظروف السجن كانت حيل يعني قاسية، كانت بوجبة واحدة بس تقدم لنا باليوم، من تحت الباب يعني ينطونا إياها، وكانت هي عبارة عن برغل وخبز، والمية هي كنا نشربها هي نفس الحنفية الموجودة بالغرفة ولا أكثر يعني، وهي حنفية موجودة وأيضا جواها يعني تواليت أو مرحاض. الغرفة يعني كانت حيل خنقة، لكن بين انه كنا نحن بمكان قريب يعني من طاقة كبيرة نشوف منها الضوء. الغرفة بشكل عام كانت هي داير ما يدورها حديد، رغم انه حيطانها الثلاث كانت هي من البلوك، لكن عليها حديد. وباب الحديد كان لونه اسود، له طاقه من فوق وطاقه من جوا. الطاقه الجوانيه مشان الاكل. السجان كان نصيح له باسماء مختلفه ما نعرف شنو اسمه، واحنا هين بالغرفه ما كنا مطمشين، نفوت على الغرفه يشيل 12 عنا، فكنا نشوف بعضنا. اللي بدي اقوله نحن باوقات فراغنا كان بكتب محطوطه على الشبك اللي فوقنا، لاني سقف الغرفه كان هو من شبك حديد مع شبك، لكن كان بي مجال انه ناخذ بعض الكتب اللي كانت موجوده على هذا الشبك. يعني اذكر من بكتب كثيره كانت هي السيد قطب، كنت انا اسمع بهذا الاسم لكن ما اعرف من هو. تناولت يعني بعض هاي الكتب، اذكر منها يمكن كتاب كان اسمه في ظلال القرآن، وهو يمكن الجزء الثالث او الرابع، ما اهتميت يعني لاي جزء، كنت احاول هيش لقلبه بس مشان اقضي وقت. كان بي ايضا مجموعه من المنشورات والمطبوعات اللي بهذاك الوقت هم كانوا معبين الرقه بيهن، وكان اي شخص يخضع لدوره شرعيه بده يعني يحفظ هذا الكتاب حتى انه يجتاز الدوره الشرعيه تتعلق بالولاء والبراء، الاصول العشر، كل الامور اللي هم طبعوها بهذاك الوقت كانت موجوده ويعني بشكل كثير. الغرفة كان بيها يعني 3 اسفنجات مع شيء يشبه الوسايد كنا نستخدمهن. كانت الغرفة حيل وسخة. لليوم الثاني يعني حاولت اني انظف بيها، وبعدين انه اخلي المعاي يعني ينظفونها، لكن ما نظفنا بيها كانت وسخة، وكان بي الحيطان زاد يعني لونهن من الوسخ يعني غامق لدرجة انه لون يعني اصفر او بني. نظافتنا الشخصية احنا بالاساس كنا لابسين قمصان وبنطلوناتنا الداخلية، اللي اول ما فتنا طبعا خلونا انه نشلح هدومنا الخارجية وياخذون كل شيء معانا وكأمانات عندهم، لاني موبايلي اني ظل عندهم زاد.
الظاهر هم كانوا فاتحين الموبايل لأني يسألون عن كثير أسماء موجودة بموبايلي. موبايلي وقتها أنا كنت حاذف منه كل التطبيقات تبعات التواصل، وما بي غير يعني بعض الأمور اللي كانت تلزمني كاتب بيها بعض الأرقام الأشخاص موجودين معي بالرقة. كان بي حشرات يعني بالغرفة، وكانت هاي الاسفنجات زاد بيها شيء من هاي الحشرات اللي احنا نسميه فسفس. كنا خايفين انه يصيبنا جرب، لاني كنا نسمع من حوالينا انه ممكن يصيبنا هيش، لان احنا الغرف اللي بطنا كانت حيل قريبة منا. فكانوا انه يقولوا لنا دير بالكم من هاي الاسفنجات، دير بالكم اذا صار عندكم هيك شيء مشان ما ينتشر الجرب بيناتنا. لكن كان بي يعني هالمية الموجودة وما كان بي غيرها. كنا نحاول احنا دائما انه احنا ننظف حالنا، غير انه مثلا وقت الصلاة كنا احنا نتوضأ ونصلي ونحافظ على نظافتنا الشخصية قدر الامكان. لكن الجو كان حار، والعرق وريحته اللي طالعة مننا كان يخلي الجو حيل يعني مقزز، وتحس انه انت مانك طايق حالك. بالنسبة للمواد المنظفات، شامبو، صابون، كذا. وبالنسبة للمواد الطبية، حدا طلبتم شيء مثلا منهم يجيبوا لكم مواد منظفات أو مواد طبية ولا لا؟ ما كان نشوفها، يعني الصابون هذا مو موجود، لا هو لا شامبو لا غير شيء. الحمد لله انه حوالي يعني ما كانوا متأذين او بيهم شيء، لاني هذا الشيء ما خلانا احنا نطلب هيك مواد طبية. أه هذا بس يعني اللي اذكره. بالنسبة للجانب الصحي، حدا مرض منكم ضمن هذه الغرفة أو طلبتم دواء من حدا أو برقابة طبية تزور هذا السجن أو لا؟ لا ما حدا جانا بهذا الخصوص، ولا انه مثلا حدا اطمن علينا او فات على السجن وسألنا انه محتاجين انتم مثلا شيء تنظفون به حالكم، حدا منكم مرضان، حدا منكم كذا. رغم انه مثلا انا تحججت انه بي دواء لازم اخذه وما جابوا لي اياه، لاني وقتها كان اني معي تحسس او شبه صدفية، فبي مرهم كنت اخذه على طول لما تحسس عندي هاي، رغم انها بلشت تطلع علي لكن ببداياتها الاولى وتسبب لي حكة. قلت للسجان لكن ما رد علي. باليوم الرابع بعد التحقيق الثالث بالليل، السجان فجأة فات علينا وزت علينا 3 بدلات لونهم برتقالي. لما زت هاي البدلات علينا كلاتنا صرنا نضحك على بعض، وعرفنا هاي البدلات اللي كنا نشوفها احنا بالاصدارات اللي هم كانوا يسوون بذاك الوقت. البدلات هاي كانت هي البدلات اللي يلبسونها اللي يخضعون للاعدام او للتصفية. وفعلا يعني نحن هين شعرنا بخوف يمكن كلياتنا شفناه بعيون بعضنا للمرة الأولى. ما قدرنا نفسر هذا الخوف اللي امتلكنا كلياتنا. أني كشخص يعني لساني جمد وبطلت أعرف شو بدي أحكي، والبين ما واحد من الشباب ضحك ضحكة قال خلص اليوم راح يعدمونا، ما راح نضل إحنا لبكرة. فكلامه هذا زاد مطين بلة وخفنا أكثر، وصرنا نحسب حساب انه ايش بده يصير بينا. واحد من الاشخاص اللي معانا حيل خاف، ولدرجة انه صار يبكي ويقول انه ايش بدي اسوي بحالي، مرتي اهلي ما يعرفون عني شيء، انا وصلت لهين وما حد يعرف عني شيء. هو هذا الشاب الكردي اللي بعدين اني يعني صرت قريب منه نوعا ما، كونه هو وجه مألوف إلي من ولد الرقاء على خلاف الأشخاص الثانيين. قدرت أعرف منه هو وأعرف منه أهله، وكان يقول يعني في حال حدا طلع منكم يا ريت بس توصلون خبر لأخوي أو حدا من قرايبي اللي مكتبه بشارع اللي جنب مؤسسة المياه، وتخبرون انه اني هين مشان يعرفون، لاني اني من جيت اهلي ما يعرفون عني شيء، ولما مسكوني بالبرية.
ما بي بعد ساعة يعني هاي البدلات احنا كنا نضحك عليها ولساتنا خايفين ما نعرف ايش نسوي. بين ما جا السجان هو يضحك، وضحكته كانت حيل يعني بيها شيء من السخرية وشيء من المزح اللي من جانبه هو، لكن ما عرف ايش قد انه هذا اذانا نفسيا وخلانا انه نتحطم ونوصل لدرجة انه سلمنا بالامر الواقع انه نحن خلص ميتين وراح يتم تصفيتنا. كنا نتعامل بطريقة يعني انهم يشوفون حالهم احسن منا ويعتبرون حالهم انه هم عناصر الدولة، وانه نحن المدنية الاشخاص يعني اللي مو تابعين للدولة هاي وما بي اهتمام لنا. السجانين كانوا يتبدلون يمكن كل يعني مناوبة، فسجان الصبح كان يختلف عن سجان المساء. وكنا نحس انه يعني كل حدا منهم يظل كل 12 ساعة. ببعض الامور كنا احنا ندري بيها ونسمع بيها، هو الاذان. لما يصير الاذان كنا نعرف انه صار وقت الصلاة، وهذا كان يساعدنا اكثر تا احنا نعرف احنا باي وقت صرنا. اثناء اخذي للتحقيق بهاي الفترة اني كنت اسمع انه موجودة اسمع صوت اشخاص كثيرين، فكنت احس انه بغرف بها عدة اشخاص او ممكن عشرات الاشخاص. فبالتحقيق الثاني والثالث لما رحت اني اللي عند التحقيق كنت امر بممر يمكن كنت امشي بيه 20 خطوة او 25 خطوة واني مطمش. احدى المرات اني القماش ما كان محطوط زين، قدرت اشوف رجلي وهي تمشي. عديت من باب حديد لاني شفت اني الحديد وقال لي عليه السجان اللي كان كامشني من اليمين انه دير بالك لا تنطب. وقبل ما اوصل لغرفة التحقيق كان بباب كبير هين، ومن بعد هالباب هذا كنت اسمع اصوات الناس هذول اللي كنت اعتقد انهم مجموعين بغرفة كبيرة وكانوا هم مثلا عشرات الاشخاص. بعدين انا سمعت من زملائي لما حكيت لهم انه رحت على غرفة التحقيق، الغرفة يعني بعيدة من هين، انه بغرف كبيرة بيها يعني مسجونين من عناصر الدولة، وبيها مسجونين ايضا يعني من اشخاص ثانيين، وهذول يخضعون لدورات شرعية وما الى ذلك. ايضا المحقق الاول والثاني اللي حقق معي كان هو يختلف عن المحقق اللي حقق معي اخر مرة بصوته بلكنته. كانوا المحققين الاوائل هذول حسهم من ابناء الرقة ويحجون اللهجة المحكية يعني بمناطقنا، لكن اخر واحد كان شخص اعتقد انه يعني من برا سوريا ايضا. كانت اكيد يعني في عندهم شيء يحجون به او بعض الكلام المتعلق بينا باخذنا من مكان لمكان للمنفردات للسجن ما كنا نفهمه. كانت هي كلمات يمكن خاصة بهم، او بمعنى انه لما يقول له خلص ما يقولون خلص التحقيق، لكن يقول له تعال شوفه، فبمعنى انه يعني هذا خذوه. وهيك شيء يعني ما اذكر صراحة. باليوم السادس صاحوا لي وحققوا معي المرة الأخيرة وهي الرابعة. بعدها بساعة يعني بالتحقيق الرابع هذا خبرني انه اني راح اطلع، بس انه انت بدك تدير بالك ما تتعامل مع حدا، ما تحكي مع حدا، ما تواصل مع حدا برا، وتنسى انك كنت هنا وما تجيب الحدا انك كنت موجود معنا. انا هي الاول مرة يمكن احس انه في شيء ايجابي صار معايا، وانه ممكن اني اعيش.